السلام عليكم ومرحبا بكم في قناة cuisine سمية ديزاد. واش راكم؟ واش راكم على الصحة؟ راكم بخير؟ جملتكم الصغار كامل بخير؟ الحمد لله انني بخير والحمد لله. voilà والله غير على بالي خياتي طولت عليكم الغيبة، عندي شحال ما حطيت لكمش فيديو، والله غير لا غالب، يعني كما يقولوا ظروف، كما يقولوا مع les commandes وكامل، ولا غير الواحد شوية ما نقولوش نعجزو ولا mais ولا غير باش تواسي فيديو ولا كما يقولوا يحب لك الوقت، surtout كي يكون ضغط تاع الخدمة ولا voilà. يعني je préfère انا فيديو نديرها نكون في ليتساع. voilà donc حبيت نوري لكم هاد les modèles. كنت الكفتة اكيد كنت شاركتها معكم في القناة، يعني c'est vrai الحشو يتغير mais ماشي حاجة كبيرة. يعني كنت قلت لكم في هذه الطلبيه كنت خدمت الكفتة وال gâteau prestige والكعيكات. الكعيكات والكفته خدمتهم معاكم. الكعيكات كي شغل كعيكات الطليه mais هادو مسكرين، و le gâteau prestige هذا au chocolat. ان شاء الله هذا اللي راح نشاركو معاكم، نوري لكم يعني le principe تاع le gâteau prestige c'est quoi وكيفاش تلعبوا فيه. voilà ان شاء الله هاد les modèles يكونوا نالوا اعجابكم، ونقول لكم ان شاء الله نتلاقاو prochainement في فيديو جديد مع وصفات جدد. و voilà في امان الله، واترككم في رعاية الله وحفظه، والى الملتقى، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.